شباب، السلام عليكم، شلونكم؟ شلون الصحة؟ مو لكم السلام، السلام لأهل الديوانية. شكرا. خاص. خصوص لاهل الديوانيه. اليوم لقينا هنا واحد من عندكم، ابو جاسم الطيب الغالي، ما ادري ناهب له قلبية من يا حبل ما اعرف، والشعر نسيل على الله على الكعبة. بابا، شنو هذا راسك؟ رحمه لوالديك، كنا محجاره مال رجل. لا ابو جاسم، انت بس لا تبعدنا بعيد، الله عليك، روح لحسين او يسرطان ببولك كونسلر. الله لا يوفقك ولا يهنيكم يا شباب الديوانيه، هذا الزلمة من عندكم ويحكي عليكم هذا، وانا هم ان شاء الله ما اعطي بيكم هم، الله لا يوفقكم. الشامية بابا، هم الشامية ربعك. إيه. الله لا يوفقك ان شاء الله ولا يوفق الشامية. سلطان. بولك ان شاء الله. انت شنو السالفة؟ العباس مشور بيك، حاطك حرز بيدك، الله لا يعطيك ان شاء الله. حج الفحم يجي لو يجيبونه تك تك راح. خصوصا اهل الديوانيه، اهل الديوانيه اذكرهم. لا، اهل الديوانيه على راسي، اتشرف بيهم، الطيبين الغوالي على راسي اهل الديوانيه، انتم وسادتكم وشيوخكم وطيبكم هنا، فدوا لوجوهكم. خلي يصعدون اهل الديوانيه. يا اهل الديوانيه، صعدوا هذا الحساب لان محمد فيديو. مضرر. يا حسن. ها الفيديو، اهل الديوانيه صعد الفيديو، رحمه الله على والديكم، لان محمد متضرر جاي هنا جد عندنا بالمنطقة. عليكم يا طيبين، رحمه الله على والديكم. سلطان بالسونه. اي من هدول الوجه، انا لو عند سنونك ذن حتى ما اتمضمض. مباسة ماكو شيء بعد؟ لا، هاي. نعم. ويعبر ونين على ابو جاسم.